واحد البنت جميلة بزاف، وهي في النواحي ديال املشين. هاد القصة الناس اللي حكاوها لينا اللي وصلوها لنا جوج عيالات. واحد السيدة كانت في الحبس مسجونه، دارت واحد الجريمة وتسجنات في الحبس. وواحد السيدة بحثنا عليها وهضرت معنا، انا ما بعيداش علينا خارج الحبس. غنقول لكم شكون هاد السيدة وهاد السيدة. نهضر لكم دابا السيدة تتعاود القصة اللي عاودت القصة، والسيدة داخل الحبس اللي شافت مراج حول هاد القصة داخل الحبس، وواحد السيدة خارج الحبس. هاد السيدة خارج الحبس عاودت لينا، كملت لينا الهضرة اللي قالت لنا السيدة اللي داخل الحبس. هذه اللي كانت داخل الحبس خرجات من الحبس، ما بقاش في الحبس، خرجات، ولكن داخل الحبس عرفت القصة كاملة، خرجات وعاودت لنا القصة وقالت لنا شوفوا مع واحد السيدة اللي كانت هي اللي فضحت هذا الامر، راه هي فلانه. القصة اللي بجوج عرفناهم وعاودوا لنا القصة اللي غنعاود لكم انا. املشين تتعرفوا املشين، تعرفوا العادات والتقاليد ديال املشين، تعرفوا من العام للعام تيكون داك ما نسميوه السوق، ولكن داك المهرجان ديال الزواج في املشين. امشين تعرفوا القبائل مشتا تما في ديك النواحي، في دوك الجبال، وداك الشيء الناس ساكنين بعاد شي على شي. ولكن من تيجي واحد العام تيجيبوا بناتهم، تيجيبوا ولادهم، وتيديروا داك المهرجان او داك الموسم ديال املشين، وتيجيو دوك البنات داك الزي وداك الجمال ديال ديك المنطقة. راكم تتشوفوهم من تيكون المهرجان، تشوفوهم في التلفزيون، داك الجمال اللي عطى الله ديك المنطقة هذيك، داك الجمال، ديك البراءة، وداك النوع ديال المغربيات، النوع ديال العيالات المغربيات كيفاش دايرين. تتشوفوهم تيجيبوهم، اللي مثلا بغى يجوج بنته تيجيبوها وهي عروسه، تيجيبوها راه حتى الشيء تيجيبوها راكب على بغل ولا كذا، وهازين العائلة تابعينها بحوايجها وداك الشيء، تيجيبوها للمهرجان وتيبقاو يجلسوا في المهرجان في دوك الكياطن جالسين. واللي تيبغي يجوج ولده او شي واحد تيبغي يتزوج هو، تيجي لابس الزي المغربي التقليدي، زي المنطقة، وتيجيو على الطراز ديال ديك المنطقة، وتيجيو وتيقلبوا وسط دوك البنات اللي في ذاك المهرجان. العروسات تيشوفوا هاد العروسة هادي، لما تتعجبو شي وحده تيتقرب هو وعائلته او بوحده من العائلة ديالها اللي معاها، وتيقول لهم بغينا نتزوجوا هاد البنت، منين انت، منين انت، منين بجهة فلان فلانيه، كذا كذا كذا. ولا تم التوافق بعضياتهم. كاين العدول تيكون في عين المكان، كاين القاضي غير بعيد عن المكان، تيجي العدول تيدير لهم الكاغيط ديالهم وتيتزوج البنت تما في المهرجان. والله يعاون، الله يعاون. اتفقوا على شي عريس غيديروه بعضياتهم تبارك الله، ما اتفقوا شيء، هذاك تيجر العروسة ديالو تيديها، او العريس تتجر العروسة ديالو تيديها، وتتفرقوا من تما. هاد المهرجانات هادو ما كاينينش غير في المغرب، انا بحثت بزاف الدول ديال اسيا بزاف، اللي تيجي واحد الموسم ديال التزاوج، لا بغينا نقولوا واحد الموسم ديال العراسات، وتيتجمعوا بنات ولاد ورجال وداكشي، وتيبقى يقلبوا تما بداك المهرجان، هذا يتعرف مع هذا، هذه يتزوج بهذه، يتزوج بهذه، يتزوج بهذه. جميل هذا الشيء كاين في العالم كله، كاين حتى في افريقيا، ما ماشي عندنا غير بوحدنا، غير كل وحده كيفاش الطقوس ديالهم وكيفاش تيديروا هذا الشيء هذا. المهم هاد واحد البنت داها باها ودات عائلتها باش تزوج في ذاك المهرجان ديال املشين. البنت كانت جميلة بزاف، كانت عندها واحد الجمال عطاه لها الله سبحانه وتعالى. لما بانت في ذاك المهرجان تقدموا لها بزاف ديال الناس، ولكن باها كان عارف بان بنته جميلة وبانه اختار لها ذاك اللي بغى هو يختار لها. كان واحد السيد تما جا باش يتزوج، باه لاباس عليه، هو من ذاك المنطقة ديال املشين، هو بغى يتزوج من تما وباه معروف، وجا ذاك المهرجان وهي تبان ليه ديك البنت. جا شي حد قال لها ودي راه كاينه واحد البنت، اجي تشوف كي دايرة. جا شاف باها، شاف البنت، هضر مع باها، قال انا ولد فلان اللي راجل كوني في ديك المنطقة، انا كذا كذا، انا بغيت هاد البنت نديها ونتزوج بها وكذا وكذا. باها شاف بانه ما كاين لا احسن لي من هذا السي، جاي بالسيارة ب quatre-quatre طوموبيلتي، ماشي جاي على بغل ولا جاي على العود مع الجبل، باه معروف في المنطقة. الراجل مسكين ما قال غير قال له ايه واخا سيدي ما كاين مشكل. اتفقوا على العرس، اتفقوا على الزواج، اتفقوا على الزواج. والسيد قال لي شوف انا الله يرحم والديك بغيت الطريقة ديالنا ديال املشين، غنتزوج البنت نعطيك داك كيما داك الدهاز ديالها ولا داك اللي تيعطيو داك المهر ديالها غنعطيه لك كيما غنتفقوا عليه، ولكن الله يعاون الله يعاون، انا غنمشي غير لدارنا هنا، بغيتو تحضروا غنديروا شوية طلبه وشوية كذا وكذا، داك الشيء يكون هذا والله يعاون. غندير البنت انا غندير المدينة، ما نخليهاش هنا، انا غندير المدينة، انا بيع شرايك تعرفني الحرفة دبا وغندير المدينة، ماشي غنخرجها في شي قرية نسكنها مع جدودي ولا مع عمامي. تم الاتفاق على ذلك. وتم الاتفاق على الكاغيط باش كتبوه، وتم الاتفاق ديك الحفيله اللي داروا العائلات بجوج. والله يعاون، الله يعاون. هذيك المنطقة تما الناس تعرفوا، الناس هادشي اللي تيتزوج شي وحده راه غتشوف دارهم في العيد الكبير، او كاين اللي تيدي شي وحده مسكينه ما تعاودش تشوف دارهم كاع، او عندها شي مناسبة لا جاب باها ولا شي حاجه. راه ماشي بحال عندنا في المدينه، انا غادا عند امي، انا غادا عند اختي، انا غادا عند امي، انا غادا عند اختي، انا غنشوف عمتي، كذا كذا. والو، السيدة تيديها حتى دوك الناس ديال ديك القرى، راه واحد العشرات الكيلومترات ما بين القرية وقريه. الا مشات بقات تما، surtout هذاك دابا غيدير المدينه، غيدير المدينه، وباها مسكين راه من دوك الجبال، صافي دير بنته، الله يعاون، صافي يمكن عمرو ما يشوفها. الا جابها الراجل في شي مناسبه، الا سمعت شي امها ماتت ولا اختها ماتت ولا باها مات، يمكن نحنوا عليه يجيبوها. اما مساكن من تيجيو تيبقاو هنا. تيعاودونا والدينا بكري، تيعاود ليا الوالدة ديالي، انا ناخذ العبرة بالوالده ديالي الله يرحمها. الوالدة ديالي كيفاش تزوجت الوالد ديالي؟ الوالدة ديالي كان باها فقيه، فقيه ديال الجامع، كان من صغره هو فقيه، بقى بالجامع تقريبا حسب ما تيقول هو، حسب ما تيقولوا العائلة ديالنا اللي قرب ليه، عيالاته ثلاثة اللي تعرف انا منهم. مت امي تيقولوا بان عنده اكثر من 100 عام، عنده 104، 105، الله يرحمه مسكين. دوزها في الجامع من صغرهم، كان محضري حتى ولا فقيه، حتى ولا امام، حتى ولا تيخيط الجلال في الجامع، حتى ولا تيقري الدراري في الجامع، حتى مات في الجامع، حتى مات تما مسكين. كان من بين دارو والجامع عنده واحد العكاز، وانا تنقرا وباقي عاقل عليه صغير، تمشي نشوفهم، عنده واحد النحاسه هنايا كبيره، وتيبقى بداك العكاز تيدوز، وخلى واحد مسرب ما بين دارو من اللور ديال الدار، تيدوز الجامع من اللور، ما بين دارو مسرب داك، خلى طريقه تيدوز منها غير هو بداك العكاز، طريقه حتى الناس من بعد ولاو الناس يحيدوا منها الربيع، تيدوا من هذاك الرمل، تيوقع حق هذيك الرمل مزيانه مزيانه، ذاك الرمل ديال داك الطريقة الشريف، كذا كذا كذا. تتعاود يوم الله يرحمها، بقات الوالدة عندي لما تزادت، بقات في البلاد، بقات في العروبيه، واحد الدوار سميتو بالشرفه، بقات تما. تتقول كيفاش تزوجات، تتقول في هاد النصارى كانوا تيصوبوا البوطوات، بوطوات يمكن ديال التليفون ولا البوطوات ديال يمكن ديال التليفون، كما شفت انا قبل، البوطوات ديال التليفون تيصوبوهم باش يدوروا ال réseau في دوك القرى وداك الشيء، او في القشالي ديالهم بعضياتهم. تعرف التليفون بكري كان ديك التليجرام اللي كانت بكري، كان تيديروا. والوالد كان مع الناس، دوك الناس اللي تيخدموا، تيديروا البوطوات مع فرنسا، تيديروا البوطوات وتيصوبوا. وكان داك جدي الله يرحمه عرض على واحد المجموعة ديال المغاربة اللي كانوا مع دوك النصارى واحد الليله، ودار لهم العشاء وداك الشيء وهذا وهذا، ودار المعرفة مع جدي. من بعد مشاو في حالهم، وبقى الوالد تيجي مرة مرة عند جدي من العام للعام يشوفوه وكذا وكذا. تعرفوا هو وياه، الوالد في قنيطره، جدي خارج قنيطره بواحد 60 كيلومتر. الوالد كان ديك الساعة جا من الجبل، جا من الجبل لانه لما ردته فرنسا ما رجعش للجبل، جا هبط في قنيطره، سكن في قنيطره، بقى هنا. تتعرف مع داك جدي، تسكن، قال لي غنتزوج بنتك وتزوج ويلي عندي، تزوجها وجابها لقنيطره. تتقول الوالدة من نهار جات وسكنت تبع هنايا ما بقاش عندي علاقة بدارنا ولا بعائلتي ولا، صافي حنايا المراة مشات مشات، صافي تزوجات، صافي مشات. مرة مرة في شي مناسبة كانت تطلبوا قليل، مرة في عام ولا في هذا تطلبوا، تقول لي بغيت نشوف البلاد، تدي البلاد تشوفهم ويرجعها. العلاقة بكري كانت تتحد في الزواج. علاش؟ بكري كنا تنشوفوا المراة ملي تتزوج بنتها تلقاها تتبكي وتتنوح بحال عندها جنازه، لان البنت كانت تتمشي، تتكون عايشه مع امها وتتمشي، غتغبر على امها. كانوا بكري عارفينها غتغبر مده، واخا في مدينة وحده غتغبر مده، ما غتبقاش تخرج. كانوا العيالات حاجبات، ما غيبقاوش يخرجوا، او واخا تخرج غير تما، ولكن عائلتهم تتبقى مده، شي عيد يديها ولا شي حاجه، عليها كانوا تيبكيو. دابا الحمد لله ما بقاش هذا الشيء. دابا تتزوج راه نهار 5 ايام راه تمشي عند الدار، نهار 7 ايام وهذا تجي عندها، كلشي قريب. دابا كلشي ولا قريب، كلشي قريب، التليفون تا هو قرب القضيه، وهذا الشيء مزيان، ماشي ضده، مزيان. وكاين اللي يدوزوا العذاب. هاد البنت هادي متزوجة هذاك السيد، داه للمدينه، داه المدينة وقطع عليها العلاقة مع عائلتها، وكان تيخرجها لان هي كانت جميلة وكانوا الناس يبقى يشوفوا فيها. طاحت عليه واحد الفكرة باش يدير لها الخمار ويدير لها داك الشيء، داك. النقاب اللي غنديرو بكري، بكري كان النقاب، ما كانش هذا الخمار وهادشي، كان النقاب، كان العيالات تيديروا النقاب وتيديروا الجلابه، وكانت المراة تتعرف من خلال اللبسه ديالها واش هي فاسيه واش هي شماليه. الشمالية تيديروا حد هنا النقاب كما تعرفوهم، الشمالية بالقب ديالها، واش هي مراكشيه باللبسه، كان معروف العيالات الى منطقة. ناض هو دار لها النقاب وغطى لها وجهها، ولا بغى يخرجها تيخرجها في واحد الطوموبيل ديالو، هو بياع شراي، تيخرجها مغطي وجهها ما يشوفها حتى واحد. ولكن فين سكنها؟ سكنها في دارهم. هو كان ساكن في دارهم ولكن معزول على مو، واحد الدار كبيرة بلديه جات خارج المدينة في الضاحية ديال المدينه. عنده الكواره تما فيهم البهايم، عنده داكشي، عنده الدجاج، هو قريب للمدينه. عنده مو ساكنة معزولة بوحدها لما مات باه، عنده هو عايش هو واختو، تيتعاشر مع موتي وكل موتي يشربها، ولكن معزولة كما تيقولوا العروبيه، معزولة بوحدها، ولكن عايشه معاهم في خير ديال باه اللي خلى باه داك الشيء هذا. وعنده واحد اختو ما تزوجاتش، هذيك اختو ما تزوجات وما داها فيها حد، وبقات تما جالسة في الدار. وشافت هاد مرت خوها جات زوينة وكذا، ديك الكراهية والحسد والبغض اللي فيها ولات تعمر خوها، تقول لي ما تخلاش تولد معاك، ما تخلاش تولد، تنعرفوا شنو في راسها، ما تولدش. وثانيا ما تبقاش تقول لك غادا نديني للبلاد، ما ديني للبلاد، البلاد بعيده، ما عندكم ما دير، صافي قطع معاها. بقات تشارجي خوها. خوها كان تيغيب التجارة ديالو، تيغيب اسبوع اسبوعين، تيغيب وتيجي، والاخرى تحت الحراسة ديال الاخت ديالو، ديال لوستها. هذيك لوستها جابتها للدار من اجل العذاب، كما كانوا تيجيبوا بكري المراة للدار. بكري ما كانش تيقولوا المراة قارية ولا المراة موظفه، لا، تيجيبوها للدار، تقول الصلاة النبي بدراعه وتتشقى، الصلاة النبي الشعر تلهن السالف، عندها السالف. شوف باش كانت العيالات بكري زعما تيكبروا بهم، عندها السالف وتتشقى مع 7 الصباح زعما، وداك الشيء تتخرج من يديها مكسكسو، وداك الشيء تخرج من يديها من الملاوي، وداك الشيء تخرج يديها من حرشه، الصلاة على النبي عليها. هذه اللي كانت المراة. ما كانش المراة توظف، تقرا، تمشي كذا، لا، كانت المراة تتزوج من اجل تبدا بتماره، حتى لو كانت امها في الدار تتعاونها، تتولي تعاون مع راجلها، تضرب تماره، مقابله الطياب، مقابله العجينه، تجمع الدار، تربي الدراري، تركب الدري، كذا، حط الدري، هادشي اللي كان. هاد لوستها من جات هاد البنت قالت لها واجي نوريك انا تزوجي خويا. جابت البنت وبدات عليها بالحريص، بالحريص، والدار كبيرة وعندهم البهايم، خصها تحلب، خصها دير. ديك اختو ولات مريحه مع راسها، مريحه، ولكن تتنغز خوها من تيجي. راه درت ودرت ودرت، باش نقولها لك، وناضت وقالت لامي كذا كذا، وشتها دارت ومشات بالعاني، دارت ودرت باش خوها. كل مرة كانت تعطي ديك البنت سلخه، اقل حاجة تعطيها سلخه. هذيك البنت مسكينه ما عندها فين تعطيها الراس، مزوجه به هو رجلها، تتبان لها الدنيا هانيه، تبان لها الدنيا عادية. المراة تاكل العصا، تاكل العصا، الدنيا هانيه. حنا كنا تنعرفوا بكري هذا الناس تيضربوا عيالاتهم، ديما تيضربوا عيالاتهم، ديما تنسمعوا تتغوت عتقوني عتقوني، هو تيضربها. شكون هذه؟ عائشة تيصوت على راجلها، ديما تيصوت على راجلها. هذه غا فاطمة تيصوت على راجلها. كان هذا الشيء عادي، العنف ضد المراة كان عادي، تيربيها. كان الراجل تيسلخ ولادو، تيسلخ مرته والعصا. والدينا دوزو غير ثمن الكحله اللي دوزو. اليوم في البوادي، اليوم كاين شي في البوادي غير ثمن الكحله، الرجل غليظ عروبي لابس جلابه، تيجي للمدينة ياكل ويشرب ويفسد ويشرب ويسكر ويمشي للسوق وياكل كفته. ويجي المراة مسكينه في الدار في العروبية، رجلهم حفيانين ومركبين ولادهم ساكن، تحلب بالدري في كتافها تاع ظهرات عواج، وتجمع وتطيب وتعجن وتدير. هما باقيين عندنا دابا في البوادي. ونهار الراجل تا هو تبع اختو، دخلت في الدار ويعوذ بالله. وراكم عارفين الى البنت تزوجت والراجل داها سكنها مع امو، والبنت تزوجت والراجل داها سكنها مع الوساتو، مع خواتاتو، وما مجوجينش، تدوز القهره. واحد النهار واحد خينا جاوبني في واحد les commentaires، بزاف جاوبوني، والله اخي خراز ما تقولش هاد الهضرة، انا السيدة اللي ما تجلسش مع امي وما تقابش لي امي ما ندير بها. الراجل هو اللي تيتهلا في والديه، ولكن تيسكن مع هو مراته بوحدو. ما كاينش شي مراة في الدنيا تبغي تتزوج وتمشي تسكن مع امه ولا مع خواتاتو. كل وحده تتبغي دارها، تتبغي دارها حره دارها، ولو براكه في دارها ولا قصر مع امه. لان كاين شي امهات مخهم ما عرفتش شنو فيه، شي خواتات مخهم شنو فيه. دارنا ما بغاش تهز حوايجها وتزيد في حالاتها، دارنا هذه. كما قلت لكم تلقى شي بنت مسكينه تيجي شي واحد تيسكنها مع امه، تتلقى مو شي شريرة. كما قلت لكم واحد النهار، اش تديري يا بنيتي فاطمة؟ فاطمة اش تديري؟ صبنتي هذوك، نشرتيهم، علقتيهم. ودوزي يا بنتي، دوزي جمعي داك البيت، الله يرضي عليك. ساليتي يا فاطمة من البيت؟ يا ماش جالسة ديري تما؟ والو اللي حيد لك بعدا، شطبي هذا المحل ونشري هذا ودير الاخرين الفوق. تبقى النهار كله دايرة لها. نوض يا بنيتي، الله يرضي عليك. ولما البنت تعيا وتشرح حقها، تتغرق مع رجلها، وهو اللي ما كلها والو. قلت لها: بنيتي، الله يرضي عليك، لما طيبي لراجلك الماكله، هو غيجي دابا، وعجني، راجلك تيبغي الخبز سخون. ولا لما تحيد لك حويجات تلقيهم وديريهم. ما كلها والو. او يطلع لي: اه ناري، تبعدي مني، مشي شرق فيا وندير اللي بغيت. قلت لها: لا بنيتي، راجلك فرقك عليا، يبعدك مني، يبعدك مني، خرجك مني، يعطيني شبر تيساع. الراجل تيكون ما عارف والو، جاي من الخدمه، تيشد مرته يعطيها قتله. انا قلت لكم كانت واحد المرة تعرفها، راه ماتت، كانت معلقه واحد السوارت هنا عندنا في الدرب، مرا غليظة واش معنا، عندها واحد السوارت، عندها جوج ولادها مزوجين، وكانت تجلس في الدرب، تدي واحد الكرسي، بقى جالسة في الدرب، صافي جالسة حاضينا حنا تنلعبوا الكره. سيروا ليها، بعدوا بعدوا، الله يعطيكم شي مصيبه، الله يعطيكم كذا. تدي فينا من الصباح حتى العشيه. طاح فينا شي واحد: شد، الله يعطي بك، شد او تبرع، شدي ولدك، شدي ولدك، ضربني بالكره، جاب عليا على الكره. وهذيك المراة كانوا عندها، وكانت قريبه لينا، وكانوا عندها ولادها بجوج متزوجين، وعندها الساروت، وتجي تخرج مرت ولدها من الزنقه، تقول لها: اجي اعطيني الزيت. انا مالك، ما بقاش هذاك الزيت؟ واعطيني الزيت، راه انا جايه. كتعطيهم الزيت. اش بغيتي؟ تيد اولي، تيد كملتيه؟ هو لا لا، غنصبر خميس ولدك، لا عطيتك التيد ولا التيد. كانت دايرة لهم التيد بالساروت والزيت بالساروت والخبز بالساروت. وبقات في ديك الدار حتى طلقت الاولى، وبقات في ديك الدار حتى طلقت الثانيه، مشات بولادها، وبقات في ديك الدار حتى ماتت. ماتت بوحدها، كلشي كان مسافر، بقات شي 3 ايام وهي تما حتى ماتت. 3 ايام تعطات الريحه. تعرفوا شحال كانوا قدام، امية وما قارياش، ودارها ولدها دايرة الحصان على الدار ديالها، وولدي هذا، ومرت ولدها متعلمات. هذه قلت لكم، كتاخذوا البنت حادقه، وجابت واحد البنت حادقه، صافي دير قابله للتماره. وهاد السيدات شي داروا لها؟ وناض هذاك راجلها وتبع كلام اختو، ولا يعطيها الكينه. جاب لها الكينه، جاب لها الكينه ديال الحمل، منع الحمل. قال لها: بقيت تشربي هذه كل وحده في الصباح. انا والو، اخرى اختو قالت لي: ما تولدش، ما تولد شيء. كانت عندهم واحد صاحبتهم تجي عندهم، صاحبة اختها، صاحبة اختو، صاحبة اللوسة، كانت تجي، وهي اللي عاودت هاد القضية هذه بمؤازره مع ديك المسجونه اللي كانت معاها. عاودت قالت كانت تعاود لي كل شيء، تقول لي: والله يا امها لا ولدت، والله يا امها لا ولدت، الضرب تماره وكذا وكذا. وتجي عندها تقول لها، قالت لك بغات تشوف دارهم، انا عام ماش دارنا وكذا. سير امك الله. قال لك خويا غنسالي غنسالي، كنت تشوفي داركم، ما مساليش. وإذا مساكن ما تيجوش عندها، ما عارفين حتى البنت فين مشات. والبنت تبغي تشوف، قالت عمرها ما مشات. السيدة تتحرص عليها. البنت عطاوها الكينه ديال منع الحمل، بقات كل صباح تديرها. البنت بعض المرات كانت تتهضر مع واحد الجاره قريبه لهم شي شويه، مع بنت واحد الجيران قريبه لهم شويه. ديك البنت مرة مرة تجي عندها لما تتكون، surtout نهار السوق، تتكون اللوسه مشات مع اخوها للسوق. ديك بنت الجيران تعطيها بعض الاسرار، عطاتها بعض الاسرار، تقول لها: راجلك تيشرب، ولكن بيني وبينك، قالت لها تيشرب. قالت لك راجلك راه مع شي وحده، تيجي راس ديال الدوار، بقى جالسة معاه في الطوموبيل في الليل، مقصرة هي وياه. المهم ما تقولي والو، راه تقول انا بغيت يطلقك ويسلخك، وتخسر عليها وتيدير عليها. اسرار ديال الراجل اللي ما عرفاهم ديك المراة مسكينه، ولا تجيبهم لهذيك الجاره. المراة ولات عندها شبه صارت شوية انتفاضه، ولا تتهضر: وفيك انت البارح؟ وماك ما جيتيش؟ وماك بقيتي في الليل؟ وال pick-up راه كانت واقفة غير هيه. ولا تيسلخ على هذه المعلومه: شكون اللي قال لك؟ شكون اللي قال لك؟ شكون قال القضية هذه؟ شكون ديال كان كتزيد كرفس عليها باش ما تبقاش تهضر. ولكن ما عرفوش هما بانه ديك السجاره هي اللي كانت تقول لها، وما عرفوش بان هذيك السيدة كانت تتعاود. هاد السيدة تجي عندهم، جارتهم هذه اللي عاودت لينا، كانت تجي عندها تبقى تشكي لها، تقول لي: راه وصلتني الخبر من عند فلانه، قالت لي تيدير وتيدير وتيدير. تقول لها: سكتي، ما تهضريش، ما تقولي والو، راه غيتكرفس عليك، راه غيطلقك، راه غيدير لك، سكتي صافي. وكانت هاد السيدة سادة مسكينه فمها، وكانت تقول ديك اللوسه: تهلاو فيها البنت، تهلاو فيها شويه، ديروا ليها فهذا كذا. كانت تدافع عليها مع اللوسه، هي اللي كانت تدافع عليها خفيه، تدافع عليها بينها وبين اللوسه. شنو عليكم ديروا هذا. هذيك الجاره كانت عندها الكلمة شويه. هاد السيدة هذه انا باينة فيها مشتامره، عندها فيها الرجوله. واخا هي مراة، كانت فيها الرجوله، فيها الطيبوبه وانسانه اللي كانت تدافع ديك البنت مسكينه بديك الدار. البنت ما بقاش تاخذ الكينه، الراجل تيجيب لها الكينه ما تاخذهاش، ما بقاش هي تحمل. حملت اختو، ما صارت الخبر ومع اختباتها دارت البنت شي 4 شهور في كرشها. عاد بنت كرشها كانت تتخبي عليهم. تعرف اللباس يلبسوا في الدار البادية وداك الشيء تيكون شوية ماشي بحال مصير باش تبان. ساقوا الخبار ولات لخوها، خوها جا قال لها: انت حامله؟ قالت لي: حامله حامله، صافي انا كنت ناخذ الكينه وحملت. لا ما لا، وغادي تاخذ الكينه وكذا. حاول بغى يطيح ليها بنادم. دخل ديك السيدة على الخط من سمعت الغوات ديالهم، هادشي المشاكل تزاود ليها، ضغط على الخط. جات عند الراجل وديك اللوسه، قالت: اش بغيتي؟ وانت مالك اصاحبي؟ المراة هي ياك عاجبك، ياك عايشه معاك، علاش ما تولدش؟ علاش تعطيها الكينه؟ خلي المراة تولد، خليها تولد، تولد بعدا غير وليد ولا بنيه. علاش ما تولدش؟ اش بغيتو عندها؟ وديرنا انتم في حبس هنا وكذا كذا. دافعت عليها شويه، كحز هو اللور، خلى المراة حملات، خلى المراة ولدات ولد. تطبيقا للتعليمات ديال اختو مدار، جاب الطلبة واحد الليله، داز داكشي حسين مسي، جاب الطلبة وداكشي بحال ما باغيش داك الولد. المراة بقات شاده في وليدها الصغير، كبرت، ولكن دخلت مو على الخط، واخا مو كانت مقراه، دخلت بقات الام تتعاون على ذاك الوليد، ديما شاداه، ديما كذا ديما كذا. اللوسه هذيك لوستها شكتها بقات دير عليها، ولات تحاول تحرمها من الولد. دير الولد لامي، نوضي تشقاي، دير الولد لامي. ولات مو هي اللي ديما مركبة ذاك الدري، غادا به خارجه به كذا كذا. الدري شم ريحه جداه كما تيقولوا، ولا تيروم لجداه، لان مو في تماره الكحله. الاخرى تتحيد الدري تتكحزو، ولا تينعس مع جداه. اش تينعس مع مو؟ ولات مرباتو جداه، ولا شدها غير في جداه. حتى كما تتعاود ديك السيده، الا مشى راه حدا مو، تتقول لها: مواجي عندي تعنق، تقول لها: هذه مني. تيمشي عند جداه. ولا جداه اللي كانت بوحدها مسكينه واخا معزولة عليهم، ولفات داك الدريري، كبر داك الدري في الحوض ديالها، ولكن اللوسه ما بغاتش تطلق منها. اللوسه ساقت الخبر ديالها بان اخوها عنده علاقة مع شي وحده ومعها تيقصروا عليها، تيخسروا، ولا تيديها السوق وكذا وكذا وكذا. ولا تتشجعو، تقول لي: خليها مسخوطه هنايا، خليها العربية هنايا، والله ما تحرك، سير عيش حياتك، عيش حياتك مع كذا وكذا وكذا. حتى انها تعرفت مع هذاك، ديك صاحبة او خليلة خوها، تعرفت معها هي، ولا تتلاقى معها في السوق، يمشيو كاملين ياكلوا كاملين، وتتقول لها: شوف كوني يعني راه انت هذا راجلك، نقول لك من هنا شتك اللي عندنا في الدار، والله ما لا بقات. هذيك السيدة هضرت معها وتذكروا وقالت لها: نقول لك واحد القضيه. قالت لها: اه. قالت لها: انا عندي، الا بغيتي، عندي واحد الفقيه والله تيدير ليه الكراهيه، ما يبقاش يحملها تماما ويجري عليها. قالت لها: ديري، مالك، علاش ما ديريش؟ وريني هذا الفقيه. قالت لها: وجدي غير بسطامك ولا عليك. مشاو داروا للبنت ما داروه ليها، والبنت مسكينه ما عارفه شيء. اللي عطاهم داك الفقيه تيشربوه لديك البنت، اللي قال لها رشيه تترشو، اللي قال لها ديري في جيبك تديرو. ولكن كانت تتعاود ديك المراة، ديك المراة دخلت على الخط، دخلت على الخط، قالت لها: انت تجيبي البنت هذا كتاب كيشربيه، راه مزيان لك هذا، مزيان لك لصحتك هذا، راه كذا راه كذا راه كذا. تزيد تسمع ديك المراة، قالت لها: ماشي شغلك. قالت لها: انا السيدة تتعاود لي كل شيء، راه تنجي عندها تعاود لي، انتم مالكم مع هذه البنت هذه؟ تجيبي لها انت برا، جيبي لها هذا بخور تتبخريها، الريحة عاطيه، هذا تدير لها بز منها، لا مزيان لك كذا كذا. ما تراونا تشكى في هذا الشيء هذا. قالت لها: ماشي شغلك، ماشي شغلك، ما يدابزوا. قالت: ما تبقايش تجي عندنا، ما تبقايش لا درجه صلخ ديك مرتو، ما تبقايش تقربي لها. بقات ديك السيدة بعيده، ولكن متبعة مسكينه الاخبار ديال ديك السيدة عن بعد. ولا تعرف مع ديك صاحبتها اللي من لهيه، تتقول لها: راه مشيت عندها نهار السوق فاش مشى، مسكينه داروا ليها وكلوها وداروا فعلوها، وتتقول لها تبخري، وتتقول لها تعطي، وتتقول لها هذه، تقول لها هذه، تقول لها هذه. وفين هو الراجل؟ الراجل مابقاش تيجي عندها تما، الراجل مابقاش تيجي عندها. الراجل واحد الوقت هو هزها عطاها لمو، قال لها: جلسي مع امي، جلسي مع امي. قال لمو: ديها ديها جلسها معاك. هو جلسها مو معاها، بقى غير هو في الدار اختو. ولكن مرة مرة تيجيب ديك خيتي، ديك خالتو تيجيبها، راه مسكينه عارفه الريحة جاب شي وحده، عارفها تجيبها، ما لقات ما تقول. مو تقول لها: صافي سدي فمك وسكتي، صافي خليه يدبر راسو، ما تدخليش عندهم تما كاع، ياك ما كانت توصلك هنا، طيب توصلك هنا، قابليني غير انا، خليه هو اختو، خلي الله يعطيهم مصيبة، الله يعطيهم كذا، الله يعطيهم كذا. السيدة ما صبرتش، بدات تتهضر وتتغوت معاه وداك الشيء وهذا وهذا. هو يشدها، هو يدخل لواحد البيت discret عنده تما، هو يسد عليها، سد عليها بداك البيت، سد عليها بحجة بان حماقت، لان ولات تتغوت بزاف، ولا تتغوت، ولا تطيح بالعظام، ولا تيجيب لها الفقهاء. ولا تيجيب لها الفقه اللي بغا هو واللي بغات اختو، ربما الفقه اللي هلكها هو اللي تيجي لها. وبقات البنت تما حتى انها ما بقاش فقدت الصواب ديالها، ولات تعيط غير بسميت امو وولدها، امو وولدها، يا ربي امو وولدها وراجلها. هذه هضره تقول. حتى ديك السيدة واحد المرة سمعت خواتهم داك الشيء وجات هجمت عليهم وقالت لهم شنو واقع لهاد البنت، خصني نشوف شنو واقع. قال لها راه حماقت، راه حماقت. تتقول هي بان دخلت عند ديك البنت لقاتها في واحد الحالة، شعرها كله مشتت، حوايجها مقطعين، مفرشين ليها واحد الحصيرة وعطينا واحد الوساده وربطها. قال لها ربطها الفقيه، قال لي ربطها راه فيها جنون. تمو البنت بان فيها جنون وبان الربيط، الفقيه قال لها خصها تعالج، خصها الربيط، ربطوها ما تخرجش، ما تخرجش للزنقه، ما تخرجش للشمس، ما تخرجش للقمر كما تيقول هو، ما يشوفها لا شمس لا قمر. وسدوا على البنت وخلوها مسدود عليها تما. البنت هضرت مع هذيك السيدة، شافت هذيك الحالة عرقاتها بان صافي فقدت العقل ديالها، تهضر بولدها، تهضر بمو، تهضر به هو، هادشي تتقول، هذه هي كلامها. ما بقاش البنت شاده مسكينه، مشات عند الله كما تيقولوا من الناحية العقلية. هذيك المراة هزت الضربة مشات عند الدرك الملكي، مشات عند الدرك الملكي قالت لهم سيدي واحد السيدة صرتنا اش فيها اش فيها اش فيها، وعاودت لهم على القضية كما عاودت لكم، عاودت لهم. دابا البنت السيدة حماقت، هلكوها بالطلبه، هلكوها بالسحور، هلكوها بكل شيء. راه كانت تيجيبوا لها البخور، اختو تجيب لها البخور، تدير لها الروينه، تدير لها الصلاة، تدير لها كل شيء. دابا البنت حماقت، حالتها حاله، مشينا مسكينه غير واحد الكندور سدينا في واحد البيت، دار لها سلسلة ومكتفها برجليها باش ما تخرجش، وهي في الليل تتبقى تغوت. راه هادشي راه وجاو معزولين ومستورين ما سامعهم حد. امو مسكينه صابره غادا تبكي. امو قالت لهم تتقول لي راه تيسحروا ليها بنيتي، راه الكواب سحور، راه جابوا لها فقيه، راه جابوا لها كذا. انما امو مسكين ما بقاتش تهضر، امو تحت الرحمة ديالو، هو اللي معيشها هو اللي موكلها، هو اللي شاد كلشي ديال بوه اللي خلى ليه. امو ما بقاتش تهضر وكانت تتعاود ديك المراة عتقيها بنيتي، شوفي تعرفي والديها يجيو يديوها، شوفي كذا كذا كذا. الجدرميه خداو هادشي كيف على الاعتبار، علموا النيابة العامة وبالتعليمات جاو لعند السيد، جاو لعندو كما تتقول السيدة، قالت لك اختاروا واحد النهار ديال السوق وتبعوا السوق، قال لها جي عندنا la brigade بغيناك، ما عندنا شي مشكل في الطوموبيل ديالك وفي الكاميو ديالك. قال لهم واخا. جا قالوا يلاه معنا نمشيو للدار ديالك، عندنا تعليمات وكيل الملك. شكون اللي عايش معك في الدار؟ قال لهم عايشه معايا امي واختي ومراتي حمقى. يلا نشوفوا مراتك. في المعاينة ديال الدرك تيقولوا بانه لقاو في واحد الحالة غير انسانيه، السيدة مسكينه مجروحة من يديها، مجروحة من راسها، السيدة تتخلع في واحد البيت عازلين تما بوحدها، حيد ليه الشرجم فيه الظلام، لانه حتى ما قال لك ما ندخلوا. ودخلت معاهم ديك المراة مشات الجدارميه، جات معاهم تتغمس وتقول لهم تم تم من دخلوا تلقاو داك البيت ما فيهش الضوء. عاد بقات تقول ارى الضوء ما الضوء، ارى الضوء، شعلوا الضوء، ارى واحد لامبه، شحال ديك لامبه ديال ما دخلش حتى الضوء، كاينه البوله طافية ما خدامه شيء، جيبوا بوله اخرى كذا. خرجوا السيدة لا تفقه شيئا ولا تعقل شيء، ولدها تقدم حداها كاع ما داتها فيه، راجلها تيقول لها زيدي كاع ما تتشوف فيه، الام ديالها تقول لها بنيتي يا بنيتي تبكي كاع ما داتها فيها. السيدة الاخرى تقول اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. وتجمعوا الناس ديال القبيلة تما اللي قراب وجاو تيشوفوا ديك المنظر، تشوف السيدة كيفاش مخرجين الدرك الملكي، كيفاش عيطوا على سيارة الاسعاف الدرك الملكي. القصة عندهم كاملة عاودتها لهم السيده. قال فين هي اختو؟ انا يلاه معانا. فين هو راجلها؟ يلاه معانا. داو السيدة للمستشفى، المستشفى قال لهم لا، خصكم ديوها السبيطار الغازي الامراض العقليه. السيدة داخله في واحد الحماق كبير، حماق كبير داخله فيه. السيدة داوها، خداو الشواهد الطبية تتاكد بان السيدة حمقى تماما. الدرك الملكي جابوا خوها وجابوا لوستها وجابوا امهم، خداو الشهادة ديال امهم، خداو الشهادة ديال الجاره تتقول لهم سيدي انا شتا وشتا وشتا وشتا. الجاره جبدت البنت صاحبتها قالت لهم هي كانت تتعاود ليا تتكرسوا عليها اش تيديروا اش تيديروا ليها. خداو الاقوال ديال راجلها وتعرفوا على الخليله ديالو، لانهم خلال البحث قالوا لي شكون هي السيدة اللي معاك، شكون هي السيدة اللي معاك اللي هي اللي جابت الفقيه وجابت السحور وجابت كل شيء. ما عندهم ما يدير في الجدرميه في ذاك الوقت. علاش تنقول ذاك الوقت؟ لان ذاك الوقت ماشي بحال هذا الوقت. ذاك الوقت والله تيدخل ضربوه، والله تيدخل ضربوه عند الجدرميه عند la PJ. ما كانش الرحمة في المجرمين، ما كانش مساومة ولا ميك عليه ولا حق القانون تيقول كذا وكذا. من تيبان المجرم، تيبان المجرم تيدخل ضربوه كما كنت نقول انا تيتزير زيرو. جاب الخليله ديالو، الخليله ديالو جات واعترفت وقالت انا فعلا هذه لوستو تجي عندي وتعطيني فلوس، وانا عرفت على فقيه، والفقيه المهم هو بغى باش يتفارق معاها وهي ما بغاش تفارق معاه باش ما تبقاش تبغيه وباش تمشي بحالها لدارهم وباش كذا كذا كذا. اعترفت وجابوا الفقيه. الفقيه تيقول لا، انا درت لهم باش يتوالموا، لا درت لهم باش يتحابوا، لا انا درت ما درت كذا ما كذا. شحال وانت خدام معاهم؟ شحال وانت خدام؟ لمدة ديال 5 شهور ولا 6 شهور تعطيو في المواد وما تعطيو، كنتم تعطيو ليها. تكوين عصابة اجراميه فيها الرجل، فيها الفقيه، فيها صاحبة الرجل، فيها اللوسه، كلشي اعترف. هادو كلهم كانوا محامين هذيك البنت مسكينه بريئة ما دايرة حتى زفته. هادو كلهم كانوا محامين هذيك السيدة مسكينه اللي ولات غريبة وهي وسط عائلة وغريبه. هاد البنت ما بقاش تعرف لا ربها لا رجلها لا حتى شي حاجه. واحد المجهود كبير داروا الناس ديال الدرك الملكي باش تعرفوا على عائلتها واستدعوا العائلة ديالهم. كما تيقول واحد السيد، تقول ديك السيدة قالت لك الدرك الملكي هما اللي عيطوا عليهم، هما اللي جابوهم، هما اللي كلفوهم بالمركوب، هما اللي سكنوهم، هما اللي وكلوهم، باها وامها وخوها. وجاو تيبكيو، ما عرفوش بنتهم في السبيطار، تيبكيو دوشوا بنتهم باش ياكلوا من هذه بنتكم هذه تزوجتوا لهذا الراجل. تيبكيو بنتهم ما عرفتهمش، ما عرفتهمش بنتهم. يقول لهم الدرك الملكي، قال لهم اللي عندنا حنا درناه، الناس تقدموا للعدالة وانتم راكم تتبعوهم، والبنت مسكينه ما تهضرش، راه يتقدموا للعدالة وانتم هذه هي بنتكم، ها هي بنتكم، حقوقها ديال ولدها وديال داك الشيء، يمكن لكم ديروا محامي وتتابعوا القضيه، اما هادو غادي الحبس على هذه الجريمه. وتحكموا، كان حكم زوين ان عطاهم 15 عام، 15 عام ديال الحبس، 15 عام، لان حتى المسطره ديال الدرك الملكي عزوها بالتصاور ديال السيدة قبل، التصاور ديال السيدة في الحالة اللي لقاوها فيها. عصابة جمعات، ويا من بنت مسكينه مكرفصه في الدار عند العجوزة تتكرفص فيها وتتقتل فيها دابا، يا من بنت شادين اللواسات تتكرفصوا عليها، يا من بنت زوجها دارهم وطلقوها مسكينه صيفطوها شي بلاصة راه خدامه تاكل في العصا، يا من بنت في العروبيات داوها بشبابها مسكينه صغيرة في العمر، بنت 16 و17 و15، وداو عند واحد تيحرثوا عليها، ما حيت الباين، ما حيت كذا، ما حيت كذا. حقوق المراة عندنا ناقصه في البوادي الان، حقوق المراة عندنا ناقصه في البوادي. راه ماشي العنف ضد المراة هي وحده دارت مع رجل ضربه ببونيه، راه كاين واحد العنف اخر ديال المراة مسكينة اللي محجبينها، ومراة مسكينة مكتفينه، المراة اللي ما تخرجش واللي ما تشوفش عائلتها، المراة تطحن من الصباح للعشيه. حقوق الانسان، ذاك الراجل اللي يمشي للقهوة يريح مع راسو رجل فوق رجل، ويمشي للبار يضرب البيره، وخلي واحد المراة مسكينة ما تخرج ما تدرج، ما يخرجهاش، ما تشوفش المدينه، ما تشوف لا هذه لا هذيك. ولقاو شي وحدين سبه، لقاو شي وحدين سبه شادين لك العيالات ولبسين الكحل وديرهم داك الخمار على وجههم ودير كل شيء. انا شفت واحد في البحر، قلت لك كنت نعاود نقولها، شفت واحد في البحر والشمس حارة وجا هو وجوج ولادو وبنت، بنت صغار، وملبس دابس، هو دار هو الفوقية ديال، وجاب المراة مسكينة لابسه الكحل، وتعرفوا الكحل مع الشمس، ودار الخمار ودار الليقات، وجابهم جنب البحر، ما عندوش تنظر، فرش واحد الزريبيه وقص المراة وتعرى هو وتعرى بواحد الكرش وديك اللحية، ودا ولادو بجوج، حيدهم ديك الكاندورات، لبسهم تما الساور طوال، داهم يعومهم. والبنية بقات مسكينه مع امها في داك الشمس، جالسين تحت ديك الشمس، والبنية تاهي مسكينه ديالها فولا راه جالسة هكا، وديك المراة تتشمس ناري، وانا تنشوف فيها جالسة تحت واحد المظل وديك الحرارة مسكينه، مرة ديرها مرة ديرها مرة ديرها. شوية شوية هو يخرج من البحر، خرج من البحر هو يجي حداهم، جا حداهم، بقى يهضر معايا، يهضر معاها، واش قال لها؟ قال لها نوضي. هو يديهم حيدهم من جنب البحر حتى حدا الحيط وحتى راسها الحيط. زاد مسكين لهاد الجهه، بقات تشوف الجهة هذه، كان واحد السور، بقات تشوف جهة السور هي وبنيتها، مازال بنيتها مرة مرة تدور لهاد الجهه، وهو تيتشربخ وتيعوم مع راسو تيتشربخ. الرجل هذاك لا جناح عليه. باش بعد الناس يقول واش بغيتي خرج تعوم المراة، واش بغيتي المراة تعومها في البحر، ديك الهضرة ها الراجل اللي يعوم في البحر وانت تعوم غير ديك الحوايج نيت. يلا الا كان فيك الرحمة ديال الله، هاد ديال الخمار كندخل الماء هي وتقيس الماء وتشد الماء وتضرب الماء على وجهها على الاقل، ماشي انت تتبرع مع راسك ودير هذا الشنق عليها وساد عليها. انا تنهضر على الناس مثلا شادين بنات العائلة سادين عليهم في الديور، قافلين عليهم. تنشوف شي وحدين تيحلوا فيهم في القهوة كا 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 كيضحك، انا المراة والله ما نخرج ما نبقى نخرج المراة قدام الناس، انا غادي بها سالفة عليا بقى مخرجاني، والله ما تخرج المراة دارها ولادها، الرجل هو اللي غير المراة دارها ولادها. هذا النوع هذا اللي باقي عندنا في المغرب للاسف للاسف للاسف. نتمنى من الله هذه الرسائل توصلكم، هذه الحلقة تعجبكم.